صوت بحبه كتير صوت أمي، وصوت اشتقت لسماعه صوت أبويا الله يرحمه. أول صوت بسمعه الصبح لو صوت غنائي بيكون فيروز. أكتر صوت بيخليني أسلطن صوت أم كلثوم، صوت بنتي بيحرك مشاعري. صوت الأغبياء بيزعجني. صوت ممكن أميزه عن بعد هو صوت كل الناس اللي بحبهم. الصوت اللي يحرك الكرسي بتاع محمد حماقي في المرحلة الأولى من ذا فويس هو الصوت اللي هلاقي فيه شيء مختلف، وهلاقي فيه إحساس وصدق في الأداء.